السلام عليكم، معكم الشيف كيكا. الشيف كيكا تجيكم بوصفات خفاف، les gratins باذنجان بالبطاطا. بسم الله. واش نديرو؟ حطيت مغرفه زيت هنا في المقله. واش نضيف؟ نضيف دوكا البصل تاعي هنا، نديرو هنا نخلو يتقلى، نخلو يتقلى شوية. كي يتقلى البصل واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. وصفات تاع الشيف كيكا يكونوا يعجبوكم، يكونوا خفاف عليكم. كيفاش مع الجو البارد معكم، مع العام الجديد، عام علينا بالخير ان شاء الله. رانا نقلو البصله تاعنا، نخلوها تتقلى. يتقلى البصل، درت سنينه الثوم مع البصل، نحطو طرشي الخضراء والحمراء. نقلو هكذا، نزيدو نضيفو باذنجان هكذا. ضفت هنا سنة ثوم، بصل، طرشي الأخضر والأحمر، وهنا باذنجان ضيفنا. واش نزيد ندير معكم؟ ندير معكم les épices، ندير معكم بالمغرفة باش تشوفوا شحال راني ندير les épices. نحي مغرفة منا نحطها هنايا. هنا حطيت الكمون، هنا نحط ثوم المرحية، بصل المرحي، هنا ثوم المرحية. درت سنينة ثوم، ودوكا ندير هذه، ندير شوية فلفل هكذا، شوية عكري، عكري فلاصلي هكذا، نخلوهم يتقلاو. يتقلاو باش نضيفو شوية طوماطيش. كما راكم تشوفوا لهنا راهي تتحمص bien. درت مغرفه تاع الماكلة تاع الزيت، دوكا نزيد شوية زيت الزيتون، راكم شفتوا شوية زيت الزيتون. ما درناش الملح، نزيدو نديرو الملح. نديرو الملح. الوصفة هذه جربوها بنينه ما شاء الله. هذه هكذا واش نضيفو؟ نضيفو لها طوماطيش، نزيدو نضيفو لها طوماطيش مصبره غرفة صغيرة، ونخلوهم يتقلاو bien. يتقلاو خليها يتقلاو. راكم تشوفوا كيفاش نقلي الخضرة تاعي. شوفوا ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بنه البنه البنه البنه، جربوها. راكم تشوفوا. شوفوا دوكا نزيدو لها شوية ماء، شوية يعني قيس ربع، voilà هكا نخلوها تطبخ. واش نقول لكم هنايا واش درت؟ جبت ال plat تاعي، درت له la chapelure من تحت، درتو البطاطا. البطاطا قطعتها صغيرة وقليتها. كي يطيب واسمو الباذنجان تاعنا bien، نضيفو في ال plat. نروحو فاصل ونواصل. كما راكم تشوفوا لهنا واجده، الله يبارك. راكم تشوفوا، شوف ديك الريحة العزيزه، ديك الريحة العزيزه، ريحه زيت الزيتون magnifique. نديرو هكذا هكذا. Voilà، نديرو لها هكذا. كما راكم تشوفوا لهنا نديرو الفرماج تاعنا هكذا. هكذا ندخلو لل four كي يتحمر. نتلاقاو طاولة التقديم. نروحو ندخل الكغاطه تاعنا، نحيناه من ال four واجد. راكم تشوفوا في الكغاطه نتاع باذنجان، جربوه جا خفيف ويشهي. شاهدكم في الجنه. دعموا الشيف كيكا والسلام عليكم.